vision. السلام عليكم اخوتي. في اول حلقه على لاشين جيولوجي ابليكي، وهاد القناه اللي درت اختصاصا باش نشرح فيها لي كور تاع جيو ديناميك انترن. نحاول نشرح فيها لي كور تاع جيو ديناميك انترن ولي كور تاع جيو ديناميك اكسترن لهاد لي موديل اللي كاينين في الاس 2 واول شابتر غنبدا بها هي لي شابتر تاع لي ديريفي دي كونتينو، ولا شابتر تاع الاخر في الشابتر ثاني هادو فاني تما غندير فيهم لي فيديو ان شاء الله. وغنهضروا لي باليو ماغنيتيزم تاع لي اكسبونسي اوسيانيك بلي تاع لي اكسبونسي بلي فوند اوسيانيك، غنهضروا لي شومانيتيك، وهنا توسع قعر المحيط، وهنا هنايا لي تيوريم دو لا تكتونيك دي بلاك، نظرية تكتونية الصفائح، وهنا لي ماتريو دو لي كروس تيريستر. تنهضروا لي كروس هي لا كروت نفسها، هي لا كروت القشرة الأرضية. هاي لي شابيتر اللي كاينين ثاني، كاين لي فولكان نهضروا على البراكين، وهنا لي ماغماتيزم ولي ميتامورفيزم، هادو كل ما ان شاء الله يكون فيهم الشرح بزاف هادو ان شاء الله. اول دابا نحاول نبدا باول شابيتر هي لي ديريفي دو كونتينو. وكواحد الملاحظه، هاد الموديل هذا تلقاو فيه بزاف طلبه المشكل تاع في الفرنسي هذا، دابا انت انا عندي مشكل فرنسي، ولكن المهم اللي هنايا هما اللي خصكم تستوعبوهم هو لي موكلي هذوك الكلمات المهمين اللي كاينين مثلا في الجيولوجي اللي تستخدموا هنايا باش تستوعب الدرس ديالك وباش تفهم الدرس ديالك. ما نطولش عليكم، دابا نحاول نبدا بالكور ديالي اللي ديريفي دو كونتينو. هنايا هاد لو ريبريزونطاسيون صغيره، هاد تقريبا التراديكسيون صغيره هادية تقول لك لي ديريفي دو كونتينو ايت ان تيوريم بروبوز دو او ديبي دو 20e siècle par les physiciens les météorologues فيغنر. واحد الملاحظه هنايا كاين دوك الفيديو تيقراوها بزاف، تشوفوا لي بروف في بزاف ديال الفيديوهات تبقاو تيقراوها فيغنر، علاش ما تيقراوهاش ويغنر؟ حيت هاد العالم عالم الماني الفريد فيغنر، حيت في الالمانيه دوك الفيديو تيقراوها لذا تشوفوا بزاف لي بروف هنا هذا تيقولوا فيغنر، تقراو فيغنر. هنايا نعاود انا نقرا لكم شنو ديفلي كونتينو ايت ان تيوريم بروبوز دي 20e siècle par les physiciens les météorologues. كيفاش شنو يبغيو يقولوا لنا؟ بان هاد زحزحة القارات واحد النظريه اقترحت في القرن 20 من طرف فيزيائي وارسل هاد عالم فيزيائي اللي هو فيغنر، علم فيزيائي وميتيورولوج، زعما عالم الارصاد الجويه، نهضروا ميتيورولوج هو علم دار الارصاد الجويه. فيغنر شنو غيقولنا؟ بان بوغ يحاول يشرح لنا هذاك فيغنر بوغ اتوندي لي اكسبليكي لي سيميليتيد دو لي تراس دو لو كوتي باغ اكزومبل دو بار دوطخ اتلانتيك. فيغنر يحاول يشرح لنا تشابه هذوك في السواحل، على سبيل المثال جانب الساحل الأطلسي، وهذا لي بروميير زارغيمون اللي غينطلق منه باش يقولنا لي بروميير زارغيمون اللي هو اللي سماه لي باراليزم دي لي كوتي، اللي غنشوفوه هنايا. هاني لي بروف دو فيغنر، زعما لي زارغيمون تاع لي فيغنر اللي اعتمد عليهم. هنايا نهضروا على البروميير زارغيمون هو لي باراليزم دي لي كوتي، ما نهضروا على الباراليزم دي لي كوتي. شنو الا جينا نديرو واحد الترجمه حرفيه ما نوصلوش للمعنى، زعما لي باراليزم دي لي كوتي واش هذاك التوازي بين السواحل او هذا، ولكن شنو نقصد بهاد لي بروميير زارغيمون تاع لي باراليزم دي لي كوتي؟ هو تيقول لك بانه كاين واحد التداخل، واحد التشابه بين القاره افريقيا وبين امريكا الجنوبيه. كيفاش التشابه واحد التقاعد؟ بحيث لحاولنا قطعنا هاد الخريطه افريقيا وامريكا الجنوبيه وقاربناهم، نلقاو واحد التداخل، واحد التشابه. مثال عندك واحد الكاس تهرس
ترد هذاك الاجزاء ديالو كما كان، ولا رديتي تلقى داك التداخل وداك كما كان، مع العلم بانه تهرس. من اكدت من هذا الكلام راه كان اصلا راه كان ملاقي، ولكن بعد التكسر ديالهم راه الجزء هذا تجزأ. هذا هو بحال هاد لي زارغيمون هذا اللي بغينا نهضروا عليه، لي باراليزم ديال الكوتي. كاين واحد التداخل، واحد التشابه فيما بينهم، بين هاد القاره الافريقيه وامريكا الجنوبيه. هادو هو لي زارغيمون. هاد الشرح تاع هاد لي زارغيمون هنا غنشوفو لي باراليزم دي لين دي لي كوتيير اونتر دو امريك دو سيد اي لافريك. الباراليزم واحد التداخل، التشابه بين خطوط لي كوتيير اونتر امريك دو سيد اي افريك، بين امريكا الجنوبيه وافريقيا. وني تيقول لك لي كونستاتاسيون دو ميتيورولوج بيغنر دوبوي 1903. هاد هاد العطور زعما، او هاد زعما هاد لي زارغيمون التاريخ ديالو فاش بدا 1903. هاد 1903 باش ننطلق في هاد لي بروميير زارغيمون تاع اللي سماه لي باراليزم ديال الكوت. كما تشوفوا هنايا من خلال التقارب هاد القارات قربنا بيناتهم، وهذا تلقى واحد التداخل وواحد التشابه فيما بينهم. ماشي شحال القاره امريكا وافريقيا، بل تقريبا القارات كاملين. هنا تيقول لك ريكونستاتاسيون دو فيغنر مونتر كو توت لي ماس لو كونتينون اون تيتي رينيي ان سول ماغا كونتينون لا بونجي. تقول لك بان إعادة تشكيل فيغنر باش يبين لنا بأن جميع هاد الكتل القارية كانت متحدة فيما بينها في قارة واحدة، ماغا كونتيني اسمها لا بونجي. إلا بغينا نترجمو هاد الكلمة منقدرش نعطيو واحد الترجمة حرفية، ولكن المعنى ديالها نحاول نقرب نديها لكم. المعنى ديالها هي بأن هاد المجموعة من القارات، نهضرو ميغا كونتينو هي مجموعة من القارات اللي سماها فيغنر لا بونجي. هنايا الدات الحالية زعما فوقاش الوقيته اللي كانت فيها زعما بالقارات كانوا قارة واحدة اللي يسمى العالم لابونجي. هنا غنشوفو لي زارغيمون الثالث. لي زارغيمون الثالث لي ريبارتيسيو لي سيغتال لي فوسيل. وبعد المقررات او بعد الفوليكوبات او بعد الكتوبة او هذا غتبدا بلاصة هاد لي زارغيمون نلقاو لي باليونتولوجي. لي زارغيمون باليونتولوجي راه بحال باليونتولوجي شنو هو؟ الباليونتولوجي سي اون سيونس كي ايتيد لي فوسيل، هو واحد العلم دراسة المستحدثات نفسه. هنا تنقولو ريبارتيسيون لي سيغتال لي فوسيل، توزيع بعض المستحدثات. ونهضروا على المستحدثات واحد الفكرة باش تفهموا مزيان. نهضروا على المستحدثات لي فوسيل راه ماشي جثة او شي حاجة. نهضروا على المستحدثات شنو الديفينيسيون ديالهم؟ المستحدثات لي فوسيل c'est une trace ancienne de les êtres vivants soit végétal soit animal. هذا هو الديفينيسيون ديالهم باش تفهموا مزيان. هما واحد لي تراس اونسيان دو لي زيتر فيفون سوا فيجيتال سوا انيمال. وهنايا بعض الكائنات هنايا لي زيتر فيفون اللي كان اللي اعتمد عليهم فيغنر باش يهضر على هاد لي زارغيمون تاع لي بارتيسيب ديال سيغتال دي فوسيل. كاين هنايا هاد الحيوان هذا هاد سينوغناتيس غيبتي بحال الزاحف، اللاج ديالو 240 مليون سنة. وميزو زوريس بوتيت غيبتي بحال الزاحف صغير هنا دولاك دوس بأنه كان تيعيش في بحيرة من الماء. اللاج ديالو تيتراوح من 260 مليون سنة. و ليسترون سوريس غيبتي لطيفتخ لأنه واحد الزاحف بري، اللاج ديالو تيتراوح من 240 مليون سنة. وهنايا غلوسون تيريس واحد لي بلون تيريفتر، ثاني واحد النبات بري، اللاج ديالو 240 مليون سنة كما تشوفوا هنايا. هنا تقول لك دو بار ا دوتر دو اتلانتيك سير لو كونتينون actuel. هنا تقول لك de part et d'autres Atlantiques vers le continent actuel. Il existe les fossiles de plantes des animaux terrestres datant 240 et 260 مليون سنة.
يقول على جانب المحيط الأطلسي في القارات الحالية هناك حفريات زعما ونباتات حيوانات برية التي يرجع تاريخها 240 إلى 260 مليون سنة. وهنايا لي غباطوسيات مازال تنهضرو على هاد زاغيمو أرغيمو. اللي أرغيمو هنايا نهضرو هنا تقولك سي لي زورغانيزم نافي با دو كاباسيتي لي ترافيرسي سي لي لارش و سيو. شنو بغا يقول لنا بان هاد لي زورغانيزم زعما العائله على الكائنات اللي صفاتو الحيوانات تقولك بان هادو معندهمش القدره باش العبور هذاك الامتداد او المسافه كامله كما تشوفوا هنايا المسافه كامله باش يعبروها باش نقدروا نقول بان راه كانوا عايشين هنا وقطعوا هنا قطعوا هذا المحيط كامل وباش لقيناهم هنا. مما يتأكد بأن عدم القدرة ديالهم يؤكد بأن القارات كانوا قارة واحدة. علاش لقيناهم بأن لقينا هاد الأطراف لي فوسيل في أمريكا وفي أفريقيا وفي مختلف القارات. يعني تقولك on ne doit donc de concevoir autrefois tous les continents non formés qu'un seul. شنو بغا يقولك هنايا تقولك بغا يقولنا هنايا تقولك يجب علينا أن نضع في السابق بأن هاد القارات كانت قارة واحدة، بأن هاد الكائنات معندهاش القدرة بأن تقطع هاد المسافة كامل. شنو غنقدرو نبرهنو بأن هاد القارات راه كانت قارة واحدة فيما بينها، لكن بأن هاد الكائنات كانوا تعيشو في مختلف هاد القارات اللي كاينة. هاد القارة هاد مختلف هاد القارات اللي أكد بأن هاد الكائنات كانوا تيعيشو مع القارات، بأن هادوك القارات كانوا مجموعة في قارة واحدة اللي سماها العالم فيغنر لابونجي. نفس الهضرة اللي غطاتو في سبيس فوسيل زعما مختلف القارات، ملي كنتو تشوفو الكائنات مختلف الكائنات الحية في مختلف القارات. وهنايا نهضرو على لي تراس اونسيان دي غلاسياس، ما يعرفو بهاديك الآثار تاع القديمة تاع الجليد أو ما يعرفو بالعصور الجليدية. كفكرة على العصور الجليدية، العصور الجليدية كما تعرفوا هي واحد الفترة في التاريخ بأنه الثلج كان مغطي، نقدروا نقولوا مغطي الكرة الأرضية كاملة. وهاد نهضروا على العصور الجليدية هي كانت واحد دامت ملايين من السنين، ومن بين هذيك الفترة اللي كانت اختفت فيها الديناصورات وكانت هذيك الفترة ومن بعدها ظهور الإنسان. تنهضروا على هذيك الفترة تاع التسمية البيولوجية expansion de masse أو les crises biologiques. تنهضروا لي كريز بيولوجيك c'est une période disparition les êtres vivants. فهمت واحد الفترة اللي اختفت فيها واحد الأزمة بيولوجية، اختفت فيها بزاف من الكائنات، اختفت فيها بزاف الكائنات الحية من بينها الديناصورات. وعملوا تقولوا مباشرة تختفي الديناصورات ظهور الإنسان والعلم لله. حنا معنا الموضوع ديالنا تاعو نهضروا عليه هاد لي ترانسفونتي ديال لي غلاسياس كما تشوفوا هنايا. تقولك بان هاد certains portions de le continent actuel, le continent des remarques des glaciations datant 250 مليون سنة indiquant que c'est les portions de le continent ont été recouvertes par une calotte glaciaire. شنو بغا يقولنا هنايا؟ بغا يقولنا بان هاد بعض هاد الاجزاء هاد القاره الحاليه بان لقاو بحال واحد العلامات، عندنا واحد العلامات، هاد العلامات تاع هاد الجليد والتاريخ ديالهم ترى واحد 250 مليون سنه. ويشير بانه بذلك يشير الى بان هاد الاجزاء تاع القارات كانت مغطاة بواحد الغطاء جليدي، انه يشير بان هاد الاجزاء القارات كانت مغطاة بواحد الغطاء جليدي كما تشوفوا هنا. واحد الاطراف هنايا وهنايا في هاد الاطراف تاع هذا. المهم هنا شنو غايقول لنا؟ يقولك إلي improbable de trouver des glaciations sur le continent des travaux de zone tropicale Afrique du Sud, Inde.
سمحولي. هنايا شنو بغا يقول لنا؟ il est improbable de trouver des glaciations sur le continent se trouvant dans les zones tropicales Afrique du Sud. قالك من غير هنايا من غير محتمل أن نجد العصور الجليدية أو هذه اللي تخص الجليد تقع في مناطق استوائية. كما تعرفون المناطق الاستوائية شنية باش معروف لأنها واحد المناطق حارة. كيفاش نلقاو في هاد الأطراف؟ لأن هاد الأطراف ديالها هاد الأطراف تاع الجليد مستحيل بأن نلقاو بأنه حضروا في واحد المنطقة حرارة. يعني يأكد بأن القارات راه كانت هنايا، هادو كانوا بلاصتهم في الجنوب القطب الجنوبي تاع القارة الجليدية، ومن خلال التباعد ديالهم وهذا لقاو واحد الأطراف تاع الجليد. هذا هو الفكرة اللي بغا يقولو هنايا. هنا كنتو تشوفو واحد الأطراف تاع الجليد. هنا تيقولك هذه هي الفكرة اللي بغيت نقول عندنا. هذه الفكرة ديالو بأنه كانوا هاد القارات مجموعة وهذه كانت قارة، وهنايا كان واحد الغطاء جليدي تيغطي هاد المنطقة كاملة. يقولك لي بول دو سيد ايتي ريكوفير دي اون كالوت غلاسون، واحد الغطاء جليدي. كولمو هاد التدفق تاع لي غلاس سو سيفي دو بيريفيريك لي غالط على هامش هامش هاد الغطاء. هنايا لي زارغيمون الاخر اللي غنهضرو عليه هو لي كورسبوندونس لي ستركتير جيولوجيك. نهضرو على واحد التطابق في البنيات الجيولوجية. بحالاش نهضرو على هذا؟ هو يحاول دراسة هاد لي دو مونطال ولي بوكلي الدروع تاع هاد لي دو مونطال، ويحاول يقارن بين لي غوش اللي كاينين هنايا ولي غوش اللي كاينين هنايا، ويلقى واحد التطابق في البنيات ديالها. من يتأكد بأن هاد لي دو مونطال راه تكونوا نفس الفترة، وبأنهم كانوا بأن القارات كانوا فيما بينهم قارة واحدة. تشوف هنا تيقولك لو كونكوردونس انتر لي ستركتير جيولوجيك انتيريور دي لي كونتينون لي بوكلي هاد الدروع لاج ديالهم 202 جيجا اني. كنهضرو جيجا هي 10 أس ناقص 9. لي شين دو المونطان لاج ديالهم هي 450 إلى 600 مليون سنة. هادي لي سوليسيو تاع بيغنر تاع لي بوكلي. هنايا لي تخوا ديال لي شين دو المونطان ابالاش كاين اللي كاين في إيست دو أمريك في دو نور، و موريتاني اللي كاينه في النور ويست دو أمريك، وكاليدوني اللي كاينين في جزيرة ديال دو بريطانيك، وسكاندينافي. قالك نو فورمون كي اون سول دو شين دو كونتيني سي اون رابروش دو لو كونتينون دو لي مانيير دو فيغنر. من حيث القارن بين هاد لي شين دو المونطان تلاحظوا واحد التطابق في البنيات ديالهم لهاد التروا لي شين دو المونطان. واللاج دي فورماسي ديالهم هي 470 إلى 350 مليون سنة. هنايا لي مشكل هنايا يقولك بأن بيغنر لقى واحد المشكل كبير. قالك لقى واحد المشكل كبير باش يشرح الآليات، كيفاش يشرح الآليات هاد لي ديغي لي كونتيني. لو بروبليم ماجور كي نو سو بروبوز ا كاين ميكانيزم بور اكسبليكي لي ديغي. لقى واحد المشكل كبير باش يشرح النظري يزيد يدعم النظري ديالو، باش يشرح بأن هاد القارات كيفاش هاد القارات ملي نهضرو على القارات هما تيزيدو هما تيتحركو، وكاين شنو الآليات اللي تيحركوهم. هذا هو المشكل اللي طاح فيه بيغنر. وهاد لي زارغيمون اللي لقى بهم هاد il démontre bien que les répartitions actuelles de l'effet de l'électricité et traces ainsi de l'égrafation et l'effet structure géologique قالك سولفي كي ان كيستيون امبورطون. زعما يطرح واحد الأسئلة مهمة اللي باش لإيجاد واحد التفسيرات il fait trouver des explications، واحد التفسيرات باش يفسر بأن النظرية ديالو.
هنايا يقولك بأن النظرية ديالو بأنه غيبقى واحد متثبت 40 سنة، متثبت 40 سنة بالفكرة ديالو، وهو تيقلب عليه تيقلب عليه هادوك الميكانيزم. قالك غيشيرش ديال الميكانيزم الداخل باش يبحث على النظرية، باش يأكد النظرية ديالو. قالك شنو بغا يقول لنا هنايا: il avait manqué beginner les données de les fondamentales la structure interne de la Terre. زعما بيغنر هادي يعيد على بيغنر، زعما لم يكن كان عنده غياب بيغنر باش دراسة هاد المعطيات الأساسية تاع لي ستركتور انتر. والخطأ اللي يطيح فيه بيغنر هو أكد يقولون بأن القارات هي التي تتحرك، ومع العلم بأن أكدوا من بعد جات النظرية تاع تيورين تاع تكتونية الصفائح، أكدتنا على العكس، بأن الصفائح هي اللي تتحرك القارات، بل القارات راه لا تتحرك. كما تعرفوا بأن تكون الصفائح، نهضروا تكون الصفائح، نضرب بأن الصفيحة شنو تقدر تكون من قارة محيطية، من قشرة محيطية أو قشرة قارية، أو بجوج قشرة محيطية وقارية في نفس الوقت. هنايا واحد ستريكشن انترن صغيرة، هنا تفكرنا عند لاكروت، هنايا لاكروت كونتينونتال، لاكروت اوسيانيك، وهنايا المونطو سوبيريور، المونطو انفيريور، وهنايا النويو، وهنا اكسترن، النويو انتر كما تشوفوا هنايا. وهنايا ديسكونتينيتي موهو، ديسكونتينيتي جيكون بيغر، و ديسكونتينيتي دو اليومن. اليومن كما تعرفوا اليومن واحد في عالمة فيزيائية اللي أكدتنا هاد الانقطاع. ما كنهضروا على الانقطاع، شنو هو الانقطاع؟ الانقطاع هو واحد التغيير. مثلا هضرنا على الانقطاع اللي كاين هنايا، واحد لو شونجمون ليطا سوليد، ليطا فيزيك كما تشوفوا هنايا. هنايا سوليد وهنايا ليكيد. نهضروا على ديسكونتينيتي اللي كاين هنا انقطاع، نهضروا لي شونجمون ليطا في ليطا فيزيك، هي لي شونجمون بين ليطا سوليد، كاين واحد لي شونجمون بين ليطا ليكيد الى ليطا سوليد. هادو الانقطاع اللي كاين باش نعرفو، ونهضروا عليه موهو. وكاين واحد لي شونجمون لي كومبوزيسيون شيميك بين لا كروت وبين لي مونط. واحد غيزيمي صغير هنايا يلخصنا البنية تاع الأرض. هنايا لاكروت كونتينونتال، لاكروت اوسيانيك، وهنايا كاين لا مونطو سوبيريور، مونطو انفيريور، ديسكونتينيو دو موفو الى اخره. نحاول نشرح واحد الفكرة صغيرة هنايا ونكون سالي في الدرس تاع لي دايفيد لي كونتينيو. سؤال صغير هنايا نطرحو عليكم: شنو الفرق بين الجرانيت والبازالت؟ كما تعرفوا هنا تقولك الكونتينونتال لي غوش بلي ماجور اللي كاينين، لي غوش جرانيتيك، لي غوش انترميديير. وهنايا في الاوسيانيك كاين بلي ماجور، كاين لي بازالت. شنو الفرق بين لي بازالت ولي جرانيت؟ الفرق بين لي بازالت والجرانيت بان نهضروا على التصنيع تاع لي غوش ماغماتيك، كاين دو تيب، كاين غوش بلوتونيك و فولكانيك. و بالنسبه للجرانيت هو واحد لي غوش ماغماتيك بلوتونيك، الرفواديسمون ديالو لونش، درجة هاديك التبريد ديالو درجة التبريد ديالو بطيئة، تتبرد في باطن الأرض. أما هذا العكس، تيتبرد خارج الأرض. هذا تيسمى واحد لي غوش ماغماتيك فولكانيك. تكون واحد التبريد سريع، تسمولو لو رفواديسمون غابيد. لذا هذا كنقولو بأنه كيفاش نقولو هذا أسيد وهذا باسيك على حسب البورسونتاج تاع السيليس. هنا عندو لو بورسونتاج كبيرة، وهذا عندو البورسونتاج تاع السيليس صغيرة، لذا كنقولو أسيد وهذا كيما البازيك. وهذا انترميديير تكون بين وبين، تكون البورسونتاج ديالو بين. مثلا هذا كان أسيد كنقولو 60% بورسونتاج السيليس، وهنايا أسيد كان 45%. غوش انترميديير تكون تراوح بين 60 و 45، هي غوش انترميديير. خوتي نتمنى نكون حاولت نقدم لكم على الاقل شي اضافه ولا شي حاجه باش تفهموا هاد لي كور تاع جيلين كانتير. ان شاء الله نكون ان شاء الله نكمل لي كور اللي جاي ان شاء الله في فيديوهات اخرى. خوتي نتمنى نكون
استفدتوا معايا في هذه الحلقة. وسمحوا لي بزاف لا درت اخطاء في الفرنسي. انا المهم ديالي هو نحاول نشرح لكم هذا لي موديل مزيان ان شاء الله، ويكون غير الخير. والحلقة الجاية ان شاء الله.